هذوما كامل قدرت نقتصدهم ملي بديت يعني ن partager معاكم les bons plans، يعني واحد هكا شهر ملي بديت معاكم كنت ندير، صافي مده وانا كنت ندير، ولكن حبست وبشويه الارادة عاودت يعني رجعت باش ن partager معاكم كامل les bons plans اللي راني نديرهم. المهم بغيت نقول لكم ملي بديت معاكم، يعني غير كيما بديت معاكم شهر ولا شهر ونص هكا، قدرت نقتصد كل هذوما راكم تشوفوا الحمد لله. اخر شهر بقاو لي كامل هذوما يعني في الخزانة تاعي، في البيت الاقتصاد نتاعي. Donc voilà، j'ai fini le mois ونقول الحمد لله، j'ai pas fini le mois ونقول ما عنديش وذيك وذيك وذيك. وانا باش نكون صريحه معاكم، نشري كي يكونوا les promotions، كي يكونوا les promotions يعني نشري، ومن بعد يبقى لي القضيان هذاك تاع tous les jours، زعما tous les jours، pas tous les jours، ماشي tous les jours، toutes les semaines، les yaourts، le fromage مع les légumes هذوما، يعني سمانه لسمانه. ولا كيما كانت la promotion تاع les yaourts في كارفور شريت pour 2 semaines. Donc بغيت نوري لكم قدرت يعني الحمد لله هالسمانه ندير معاكم stock. كيما راكم تشوفوا هذوما déjà كنت partagيت كلشي معاكم. اللي بدا جديد معانا وجا غير كيما دخلت تقول لي شنو les promotions اللي كاينين، bon les promotions فاتوا. Par exemple هذوما la Barilla كانت promotion، كانوا دايرين لها moins 50%، كي تشري قيس 30 اورو يديروا لكم 15 اورو في la carte تاعكم و15 اورو تخلصوها من جيبكم. وكان ثاني واحد ال remboursement في coupon Network وكوتي، يعني استقاموا لي presque، ما نقول لكمش presque، خاص اكثر من اقل من الثمن. وثاني في l'offre هذيك ثاني تقدروا تشرو فيها la sauce tomate. Donc انا خذيت هنايا تاع les olives وخذيت هنايا basilic. Donc كانت la promotion على كامل la pâte Barilla. ثاني هذوما من Intermarché راكم شايفين، كنت partage كلشي partagيتو معاكم على كيما داروا des boîtes de conserve كامل. Donc خذيت منهم هذوما، donc هذو راهم ال stock. ثاني le riz راه عندي هنايا وراه عندي ثاني في stock. ما خرجتش كلش البنات صراحه، خرجت غير هكا باش ندير لكم فيديو باش نت motiva، parce que انا من واحد الناس اللي يعني اليوتيوب يجيني فيه الخمول. Donc هذوما le riz، شوفوا الحمد لله يعني كمل شهر ونقول الحمد لله يا ربي والحمد لله. ماشي درت la vidéo معاكم باش نزوخ عليكم، ولكن بغيت نوصل لكم الفكرة اللي انا اللي قدرت يعني نخرج بها بالاقتصاد وكامل، وما نكونش في ال découvert وما نكونش اخر شهر مزيره وكامل، باش نتوما ثاني تكونوا معايا. البنات غادي قلت لكم هذا يا غير زعما اللي كي بديت معاكم، ماشي كي بديت انايا، انا زمان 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 اللي بديت الاقتصاد، parce que لو كان نوري لكم juste à côté هذوما كامل يعني عندهم مده وانايا يعني نشري ونقتصد. البنات راني نصور لكم في الكراج تاعي، الكراج تاعي راهو حاله، ديما نقول نواسي نفرسو نفرسو نفرسو، مازال ما لحقتش. كيما راكم تشوفوا liquide vaisselle شريتهم une fois كان promotion، ودوكا مانيش نشري فيه غير يعني طيح ليك occasion مليحة غادي نشري منهم. ثاني la soupline، هنايا عندي la soupline اللي هي عندي les saints tablettes lave-vaisselle، عندي les produits chimiques، عندي même هذاك تاع اكسيون شريتو parce que كان rupture de stock، donc j'ai profité vraiment، je l'ai acheté. وهذوما راهم في Intermarché، donc راهم دايرين لهم 34% في la carte fidélité. ثاني عاود كانوا عندي زوج les bons، partagيت معاكم غير ال passage الاولاني وال passage deuxième ما partagيتوش parce que c'est les mêmes produits اللي شريت، يديروا لكم 34% مع ال bon تاع 10 اورو اذا راكم شافين. و les gâteaux صراحة نكون معكم صريحه، ما راحمش ياكلوهم زعما ولادي tout de suite. ندير لهم des cakes à la maison، ندير لهم des madeleines، هذو نخليهم en cas où زعما جاتهم خرجه ولا، لانه les gâteaux industriels là c'est déconseillé، mais بصح en cas où هكا ما لحقتش روحي يعني ياكلوا هذا. Sinon franchement من الاحسن انك طيبي ثم في دارك، ديري مثلا les crêpes، les cakes، les madeleines، c'est vraiment le meilleur pour la santé. ثاني قدرت نخرج ب 6 كيلو تاع الفارينه كما راكم تشوفوا، كانت promotion ثاني في Intermarché، حطيت لكم ثاني عليها story. وهذا نيسكافي عندي فيهم ربعة تاع les recharges. القهوة أنا ما نستعملهاش بزاف، نستعمل غير أنا نيسكافي. Déjà عندي وحدة راهي في هذه اللي راهي في stock، صافي عندي مده ملي شريتها، وعندي هذوما غير انا اللي نشرب في النيسكافي. صافي هذه كيما نقولوا القرعة وحده زعما تقعد لي شحال وانا نشرب فيها، هما كاع ما يبغوش يشربوا النيسكافي. صافي. Donc voilà، قلت لكم ثاني اسمه الفارينه خرجت ب 6 كيلو، donc خرجت تقريبا ب 3 كيلو وشي حاجة تاع Nesquik. Les gâteaux ثاني، الحليب، donc هذا الحليب وما يعني يشد لي la première ولا deuxième semaine تاع شهر نوفمبر، mais كي تكون promotion bien sûr il faut que j'achète الحليب ثاني. وشنو ثاني حوايج اللي قدرت نستوكيهم؟ هنايا ما نحيتهمش كاع même pas البنات، رجعتهم اسمو ال sac تاعهم. راكم تشوفوا تشفاو les produits d'hygiène، donc هذوما راهم ثاني ستوكيتهم. هذوما déodorants، كاين اللي مديت منهم صراحه، كنشري هكايا بالكميه، يعني ما نبغيش نغاردي غير روحي، نمد من صحاباتي، ma belle-sœur ولا ma belle-mère، نمد لهم كامل شوية شويه، parce que انايا صراحة باش نغارديهم كامل ça sert à rien، surtout déodorants. هذو ما كنت شريتهم واحد المره، كانت promotion، كان يجوا كان فيهم ال bug. العام اللي فات كانوا فيهم bug في كارفور، تجيكم باطل وفيه الربح تاع شحال شحال، donc راني مغارديتهم هكايا. Donc voilà، مع les yaourts اللي شريتهم هاد السمانه، وبقات لي يعني شوية تاع فاني نخزر في هذا ال côté. Donc في هذا ال côté البنات بقى شريت شوية تاع les oranges، les bananes، شوية تاع البصل لازم نشري، donc راني نشوف البصل ما بقاليش. هنا عندي شوية تاع الوسمو، شوية تاع راني دايرة هذا يلي نحيتو وقت تاع الرند. المهم هذا شوية تاع التفاح، ولتحت كامل شوية تاع البطاطا. المهم هذايا هنايا ندير زعما c'est le frais، هنا ندير فيهم les légumes نتاوعي باش ما يخسروليش. وثاني يعني غادي ندير لكم فيديو واحد اخر وغادي نقول لكم شحال بقى لي من المصروف، علما انه زعما في هذا الشهر كانت l'anniversaire تاع وليدي، وكنا ديناه يعني عرض صحابو، ديناه لواحد البلاصة باش يدير l'anniversaire تاعو. Donc في la vidéo الجاية غادي نهضر لكم على l'anniversaire ونهضر لكم على les frais يعني تاوعو كامل، ونقول لكم يعني بكل صراحة وبكل شفافية شحال بقاو لي من دراهم. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله ربي يقدرنا وندير له هذيك la vidéo، بالك غدوه ولا بعد غدوه، يعني كي يكون عندي الوقت غادي نديرها لكم. وانتم قولوا لي يعني رايكم في les commentaires، est-ce que نتوما قدرتوا ديروا des économies؟ اعطوني des astuces اذا كان عندكم des astuces، كي عندكم طرق واحدة اخرين باش ديروا بها الاقتصاد، ما عليكم غير تخلوها لي في les commentaires. علما البنات عندي congèle ثاني، كنت زعما شريت les produits تاع surgelés، ما نحيتهمش من ال congèle. ثاني راني دايرة شوية تاع ال surgelé. واش درت في ال surgelé؟ كيما les pommes de terre، les frites، وكامل كاين surtout les épinards. حنا ولادي ياكلوا بزاف les épinards، donc هذوك كامل ما بغيتش نجبدهم من ال congélateur، خليتهم في ال congélateur. بلا نقول الحمد لله، الحمد لله، يعني خلصت الشهر ومازال عندي يعني كيما نقولوا يعني عندي كامل واش يخصني. بغيت نقول لكم par exemple انا كي نقول لكم نخلي 60 اورو للشهر، 60 اورو كيما نقول لكم تكفيني، يعني تكفيني اذا كان غير اذا كانت زعما promotion هكا زعما au top لازم تشريها تشريها، sinon pour moi 60 اورو الشهر تكفيني. Donc اذا عاود قسمت بالك ندير 60 اورو الشهر، ما تجيش زعما واحد تقول لي كيف هو 60 اورو يعني تكفيك. نقول لك 60 اورو، شوفي عندي كامل هذوما، وعندي هنايا وعندي la lessive، كيما نوري لكم الهيكا، عندي الهيكا، عندي la lessive، وعندي وعندي وعندي، genre بهذه 60 اورو نقدر بها ونكفي بها، وما نجيش زعما كيما نقولوا نكلخ ليكم ونقول لكم voilà ب 60 اورو انا نقدر نعيش ومنا ومنا. علما انه هذا الشهر شريت اللحم، شريت اللحم واش كان خاصني، وما بارطاجيتوش الصراحه، كان جاني شوية تاع العجز، surtout في اليوتيوب كيما نقول لكم مانيش vraiment motivée. C'est pour ça نقول لكم خلوا لي commentaire، واللي مازال ما ابوناش نقولوا abonner، ونقول لكم كامل تهلاو في رواحتكم، وغادي نتلاقاو بالك غدوه ولا بعد غدا في la vidéo اللي غادي نبارطاجي معاكم شحال بقالي من المصروف. سلام.